مش انت بنت الفوليب؟ عم توفيق؟ لا. يلا احطي. لا يا عم توفيق، شو بك؟ روح امك عم تعيط لك. تفضلي تفضلي، ارتاحي بالكافيه انت. حاسب جوا فرد مرة. بعدين بنحكي، اهلا وسهلا فيك. عمو بك شي بعقلك انت؟ ما رح تخلي لنا زبون يا زلمة. ايش بدك؟ ما بقى تتحشر بزبوناتك يا عم توفيق. مش انت ابن الفوليب؟ خلصني من ابن بطيخ هلا، كل ماشي والتاني فوليب وفوليب عم. ايدي عم طرعاني، صار لي مدي مش ضارب حدا. روح اضرب غير عندي يا خيي. هي زبونك؟ هذا؟ هذا زبون مقرش من اللي بحبه. بتحط شرط عليه انه بسنح له؟ ان بدك تسنح له؟ ايش بتحط شرط؟ تعبي لي بنزين على جمعة؟ عم توفيق، انت قبضاي وجدع، بس هذا في وراه 100 زلمة. ما فيش وراه حدا، واقف وحده. مش وراه هون. ايه اذا ضربته تليفون صغير بيجي عليك. بتحط شرط؟ بتحط شرط. إيه جمعة. بحط شرط. جمعة بتعبي لي بنزين. ايه، واذا فرموك؟ خلص بكونوا فرموني. بتروح على جمعة ما بشوفك هون. بتروح على العزة. لا مش بروح على العزة، ما عادش بدي اشوفك قدام الترمبة. طلع. ايه. مش انت ابن الفوليب؟ فوليب مين يا حبيبي؟ بك شي؟ فكرتك ابن الفوليب، تشبه من قفاه يا زلمة. وهتعيد الحركات معي، فاهم؟ لا يا زلمة، انا جدك. روح من هون. لك هالبضاعة. ليك. يا زلمة اخوت انت؟ شفت قلت لك، ايش بتحط شرط بيرجع بيشبه واحد تاني. وشفته كيف عصب؟ واحد تاني من تنكة بنزين لتنكة بنزين على جمعة. تحط شرط؟ إذا بقى دقات فيه هذا، أصلا إذا شافك رح يفرمك. ايش بتحط شرط؟ شوف مرة تانية، ها. يلا خيي خلصني شوي. لك شو بك؟ مش انت اللي ابن الفوليب؟ مين فيليب يا حبيبي؟ انت كمان مش ابن الفوليب؟ مسطول انت يا عمي؟ لا مش مسطول، ايش بك اتبيك انا؟ ليه روح من وجهي وليه؟ بدي ابتلي فيه اليوم. ايش؟ اخوت انت. ايش بتحط شرط بيشبع بشبه مرة ثالث كف؟ يا زلمة. ايش بتحط شرط؟ لك لا كيف جمزر عليك؟ مرة ثالثة كف، ايش بتحط شرط؟ من اللي بدك اياه للي بدك اياه هالمرة. اطلع. إذا زلمة بعد بدق فيه. راقب. ايه. لقيت حيوان؟ ايش بك؟ لك شو بني يا زلمة؟ اللي راحت رقبتي. مش انت ابن فيليب؟ يا خيي لا فيليب ولا بعرف فيليب ولا ام فيليب، فيلم من وجهي. عم بقلبك كانك رح تفهم. يا خيي بس خلص العربية عيط لها واقف هونيك من قبر. لعلو فيليب وابو فيليب وام فيليب راحت رقبتي. اخي بالله. والله منك قليل يا عم توفيق. ايش بتحط شرط هلا؟ ما تقلي. ايش بتحط شرط؟ ما غير محله؟ برجع بنسخه وحده رابعه. تحط شرط؟ اطلع. بس هي شرط عن هوديك كله. ماشي. فيليب، انت واقف هون وانت قاعدين عم نخبط الزلمة هونيك؟ مش عيب عليك يا زلمة؟ قاعدين عم نخبط الزلمة وانت واقف هون. طول بالك. فيليب طلع العربية وليه؟ شو من هون؟ قرب يا جبان. مش انت ابن الفليب؟ مش انت ابن فليب؟ بك شيء؟ طب حلوة ولو حلوة. شو بك؟ طب شغال عزمة خيره. مش.